Söylerken kendimi olmak istediğim dünyadaymışım gibi hissediyorum. الرسم كتير ساعدني إني أورجي العالم عن اللي صار بسوريا. احنا لما جينا على تركيا بيت فاضي، ما في شيء ابدا. بعض الاخوه الاتراك ساعدونا، اعطونا شويه عفش. لقيت كثير من المساعدة من العالم، فحبيت ارجع شوي من هاي المساعدة اللي تلقيتها. كرت الهلال بيساعدنا إنه نلبي احتياجاتنا الأساسية مثل احتياجات المدرسة.